برشلونه مانشستر يونايتد. هو ديجا عاوتاني دابا هذا ماتش ديال الاوروبا ليغ. لا هذا ماتش ديال بحال كتشوف بحال الشامبيونز ليغ. ثم لحد الساعه كاين 4 ديال المباريات، اليوفي مع نونت، سبورتينغ لشبونه مع ميتيلاند، ثم شاكتار دونيتسك مع رين. وباقي شي فرق اخرين اللي مازال غيلعبوا ان تور عاد غادي يلتحقوا. مشكلات برشا ولين تطيحوا مع شي فريق على قد طاحوا مع بعضياتهم. يلا تا هما وحده فيهم تاليمينا طاحوا مع بعضياتهم. انا نيت نبقاو في هذا الاطار هذا. تحيه بعد كل الاصدقاء، سلام تحيه لكم فخر الدين منير، هذا اكرم. الله يعطيكم شي حجه ويسهل الامور الجامعه الشرفه. جواد الخضر بارك الله تحياتي لك. شكرا لك. سعد الرباعي سيفيا بي اس في، لايس روم سالزبورغ متبع معنا سعد القرعه. هذا الشيء الاوروبا ليغ. موناكو باير ليفركوزن تحياتي. اجاكس اونيون برلين وبرشلونه مانشستر يونايتد. الله يحفظك اخويا سعد. فؤاد دوسلدورف تحياتي خويا منير، تحياتي خويا فخر الدين، تحياتي للخوت ايمان من دوسلدورف. ان الوطن غفور رحيم. وما نكبروش عاوتاني الموضوع صاحبي، راه هذا لاعب ديال كره القدم، لاعب ديال المنتخب الوطني، ما نسقطوش عليه عاوتاني الاحكام ديال الناس اللي سبق لهم هزوا السلاح ضد المغرب. راه ان الوطن غفور رحيم تقالت في واحد السياق ديال المغفور له الحسن الثاني مع ناس اللي خارجين على خرجوا على الوطن، هزوا السلاح ضد الوطن، هو قال لهم ان الوطن غفور رحيم، مرحبا بكم لوطنكم. ما يمكنش نشدوا نفس السياق ونسطوا على لاعب كره قدم. راه صافي. برافو الحمد لله. الاعتذار عبد الرحيم، انا ما جانيش اعتذار، جاني خروج عادي، غير هو تعطل كانوا يديروا شحال هادي. تحياتي سي منير بالتوفيق. حضر راسك يطبقوا عليه قانون ازدواجيه المهام. زكريا فتحي، لا اخويا حنا عندنا القوانين واضحه، داكشي ما كاينش ازدواجيه، القانون واضح، اللي عليك واللي ديالك راه ديالك، واللي ديال المؤسسه راه ديال المؤسسه. ما تخافش اخويا زكريا. السلام عليكم، تحيه للجميع وبدايه اسبوع موفقه. مرشد سيمو. وديع فضيل، ماتش الوداد اتحاد تورقه بحال الماتشات ديال ريال مدريد ولا اتلتيكو مدريد. مازال غنجيو لهاد المباراه هذه لان كان فيها انا عندي واحد جوج ديال الصور بغيت نهضر فيها مع فخر الدين. السلام عليكم سي منير وسي فخر الدين ولا ايمان، تحيه عسكريه خالصه لكم وللطاقم التقني والاذاعه. شكرا سفيان وميمه، الله يحفظك. هذا الويكاند هذا والله العظيم ما عطيته واحد الوقت بزاف انا باش نشوف اللعابه ديالنا انا خلعني هادشي بيني وبينك في هادشي ديال الجاهزيه. هو سيف ذو حدين. ما عرفتش بغيت نقنع راسي بهذه القضيه. تقدر ديرها، نحطوها، خصك تحطها، لا بدا ما تحطها. يمكن ديك واش تقدر تنفعنا ديك لافريشور؟ واش هاد لافريشور اللي الدراري ما كيلعبوش تعاوننا في الماتشات ديال لا كوب دي موند، وتكون عند الدراري ديك لافريشور احسن من الخصوم اللي غادي نواجهوا، لانهم هما تيلمون لاعبين الماتشات. ولكن ملي كتهضر على الصعيد العالمي ومستوى اللي تيكون عالي، هنا عاوتاني كتوضع واحد السؤال. تالي هذاك الدري اللي عندك انت يقدر يبقى مساير الامور بوندون 90 مينوت في ذاك لو ريتم اللي غادي يلقى. بمعنى هادشي ديال الجاهزيه حاجه. شوف جاهزيه حاجه ما كاين حتى مدرب ما تيكره يشعل التلفزيون يلقى اللاعبين ديالو كلهم لاعبين 90 دقيقه 80 85 باش كيقول الله الدراري كيديروا ماتشات في رجليهم. على دابا وليد الكراكي هذا الماتش ديال جورجيا علاش بغاه؟ راه بغا على هادشي. علاش بغا هو يلعب جوج ماتشات؟ راه بغاهم على هادشي باش الدراري يلعبوا قدامه ويشوف. دابا المشكله اللي غادي يكون عندك ان سول ماتش غيتلعب في الامارات في واحد يقدروا يديروا ماتش دونطرينمون لداخل. واخا ديروا هذاك مولي ما كتهضرش هذاك ما عمرك ما تحسب هذاك الماتشات ملي كيكون ماتش دونطرينمون. عرفت ما كيكونش. دابا هذا اللي عندنا حنا نقدروا نقولوا اوفيسيال هو ديال جورجيا. ولكن علاش كنحط انا ديما هاد لو كوتي هذا ديال لا فريشور؟ كنقول يمكن هاد الدراري تيرمون ما يكونوش لاعبين ماتشات بزاف، ما كيفاش غادي يقدروا يدخلوا الماتش لو بريمي ماتش وهذا. واش تكون عندهم هذيك لافريشور اكثر من كرواتيا، من اللاعبين ديال كرواتيا لانهم لاعبين ماتشات بزاف. هنا فين كتحط الامور مع ديك الجو ديال قطر، واش يقدر يكون في صالح اللاعبين؟ ولكن اللاعبين حنا ديالنا تقريبا كلهم كيلعبوا تا هما محترفين. هذه كلها امور. هنا ابار دابا بونو اللي كتشوفوا وحكيمي تبارك الله تيتولار، وحكيمي زراوي نصيري وقيله البارح. نصيري دخل البارح بعد ما غاب بزاف دو ماتش دخل، ولكن معذب. راك شتي ما عرفت هذاك. انا كنعرف هذاك اللاعب هذاك المدرب ديال الارجنتيني عنده واحد الطريقه ديال لا عنده واحد الطريقه ديال اللعب في شكال منير غادي يبدلهم كاريمون. ماشيش ذاك اللاعب اللي كان عند سيفيا ما غتلاحظهاش معايا راه تبدل.
راه كان عندهم واحد لو جو بليزون كيلعبوا الكره. انا جاتني اتلتيكو مدريد ديال ما عندي سيميوني. الله يرضي عليك. شي نهار الاول صورة فاش أخرى. انا راه هذا راه عنده الطريقه ديالو انه الضرب كلشي كيتضارب وكلشي كيدير، كيف تيحيد لك هذيك اي فنان قليل باش يلقى المكانه ديالو معاه. هذا هو اللي كاين. سفيان مرابط حتى هو دخل المباراه ديال البارح في الدقيقه 63. كانوا لاعبين ضد سامبدوريا. حميد صابري ما لعب كاع، ما مكونفوكي ما لعب. واش غنقول لك، جواد ياميق ما لعبش. الوحيد اللي لعب في لي ديفونسور هو سامي ماي، هو اللي لعب. يمكن اول مشاركه كنمشيو بواحد العدد كبير ديال الدراري ما عندهمش ماتشات في رجليهم. ما عرفتش تكون متفق معايا ولا لا. تقريبا في لا بريبار دي طون كنا كنمشيو تبارك الله. ملي كنشوفوا الاحصائيات الا قارنتها مع 2018 ديال ايرفي رونار، الدراري كلهم تبارك الله كانت تنافسيه. كانت تنافسيه. هذا هو وهذا الشيء بطبيعه الحال في انتظار ان شاء الله الاعلان على اللائحه النهائيه اللي غتعلن هاد الايام. نقدروا حنا نسبقوا الاحداث مثلا غدا نجيو نهضروا على اللائحه النهائيه، لان الامور شبه واضحه. اللهم الحاجه اللي باقي فيها شويه ديال الشك هي لا بليسيور ديال الزلزولي، واش غتخليه يكمل تخليه يمشي ولا لا، ولا ما يمشيش، ولا يمشي حتى اللي عادي. وراه هاد القضيه عاوتاني ديال هي اللي شويه صعيبه على المدرب. واش غتدي معاك واحد. لا خصك تدي معاك اللي ابطا مونيو. ما كيقولوا كاع المدربين تيقول لك خصني اللي غادي يكون موجود، اللي غادي يدخل ويعاونك. اما اللي غتدخل عاد تبقى تداوي فيه وعلى حساب الماتشات ديالك واش تبقى ولا ما تبقاش، لا عاوتاني علامه استفهام. حيت تقدر تدي واحد تبقى تداوي فيه حتى ترجع. صعيب الحال هذه ما خصهاش تكون. ما خصهاش تكون. ناخذ واحد